باب النهر؟ ايه يا سيدي. ليك ليك هذا السلوك تبعه. الله لا يرده. امشي عسكري يلا. بس لا الحمد لله الموسم منيح السنة. يا ألف الحمد لله. بس إن شاء الله يتركوا لنا إياه، لأنه صايرين عم ياكلوا الأخضر واليابس. أهلين يا بي. أهلين. اوعي تكوني تقلتي يا ماما. لا يا ماما. إن شاء الله خير يا رب. يا فوتي لجوا، فوتي لجوا، يلا يلا. تعي يا ماما تعي. يلا يلا. يا رب. عبود عبود عبود. عبود. أشو جناب السلطان؟ مسكر عليك باب القصر؟ عبود عبود. شو وين راح في هالليل؟ عبود. نعم والله غريبة. أحسن شيء يساوي كاسة شاي بما يكون على وصول. يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله. طمني حكيم، شو عايش؟ الحمد لله في نفس عايش، بس ما بخبي عليك يجوز ما يعيش. دخيل الله حكيم، قول غير هالحكي. نحن رح نعمل اللي علينا والباقي على رب العالمين. قول ان شاء الله. ان شاء الله. طيب قل لي شو بجيب لك؟ بدي ببور ومي سخنة كثير. يلا فورا. بسم الله الرحمن الرحيم.